كلش مريح. عشق هذا الافوكادو، عشق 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 لا ينتهي. هيك والله يعجبني هيك اكلها وحدها. تعجبون شلون اجرعها، بس تعلمت عليها. بالبداية كنت ما اجرعها. كمية الدهون الصحية البي مريبة. هسه اني خاله مكياج وفاتحة live. بالعادة من اني ما فاتحة live تعرفون شو اسوي؟ شو اسوي النادي؟ هسه اقول لكم شو اسوي. مو هيك اكلت، مو هيك خلصت، مو هيك بالخاشوقة طبعا اكل، بس هسه لين هاي بيدي. ها هاي مو خلصت النادي، انظفها كلش بالخاشوقة، تبقى هاي البقايا افرك بها وجهي كله والله العظيم. بعدين يدي اعشق هالافوكادو، اعشق اعشق. بدهون صحية تغنيك عن اي دهن، هو وزيت الزيتون. والله بنات اذا عندكم فلوس والله موفقكم، والله نصيحة من اختكم نادين، والله العظيم احسن شيء انت تخسرين الفلوس عليه هي صحتك. لا الملابس تفيد ولا الشعر يفيد، ذني يسموهن مكملات الحياة، مكملات انه انت تكمليهن. فاذا جبتي شيء رخيص عادي مو مشكلة، اذا جبتي شيء بس وجهك وشعرك لا. لا تشترين حذاء بذاك الحساب، لا تشترين فستان بذاك الحساب. هاي الفلوس اللي عندك استثمريها للصحة، للصحة وللتعلم. يعني تعلمي، دخلي دورات هواية، دخلي ناس شوفوا مختصين، اخذي استشارات، تعلمي، دخلي مال هاي تداول العملات الرقمية، خلي يصير عندك business عن طريق التليفون. هسه كلش مشهور، أنا الحمد لله من سنة دخلت بيها. okay، اتوقف وارجع، اتوقف وارجع. ماشي. الفلوس اللي عندك استثمريها بصحتك، لأن الصحة تجيب لك أي شيء تردينه بالحياة. يعني اشتري أكل صحي، أكلي أكل صحي، دخلي مطعم وطلبي أكل صحي. يعني طلبي الأكل، المنيو دائما يجي بيه section مال صحي، يعني أكل صحي. فوالله العظيم نصيحة، الأكل الصحي أقسم بالله يغنيك عن كل كنوز الأرض. لا البراندات تفيديك ولا هال show هذا يفيديك. أوه نجم، ترى نجم اشتاقيت لك اني، يعني كافي عاد ارجع. يعني دا اشوف معزتك، يعني انت حضرتك ترى اشتاقيت لك يعني هواية. نجم دا اشوف معزتك عندي، انت غالي، تعرف غلاتك وين. بس أنا عايفتك لأن أدري بيك أنت شنو وضعك، بس كافي عاد ارجع ارجع. تموتين على نجم؟ اي كلش احب نجم، اني انسان محترم، شاب محترم، حين محترم، تعبان على حاله وموهوب، موهوب نجم، موهوب صراحة، موهوب بكل شيء. والله منطي قبول. ليش محترم وياي وانسان وصديقي من اول ما فتحت البرنامج، من اول ما فتحت الحساب، كلش اعزه واحترمه كلش. أني محظوظة بأصدقاء التيك توك والله العظيم، أنا كلش محظوظة بيهم. يعني أكثر برنامج أني محظوظة بأصدقاء هو التيك توك. يعني أكثر برنامج أني اكتشفت إنه عندي أصدقاء بيه كلش. حتى اللي ياخذون عندي استشاره، بالبداية استشاره ياخذوها عندي، يعني هيك ساعة اتصال او ساعتين. بنت قطر حبيبتي، طياراتك يوم طياراتك مستحيل تدخلين فارغة انت، مستحيل مستحيل. من عرفتك اليوم دزوا الرقم البنت قطر، يمكن ما دزوا لك اياه ذيك المرة او ما دزوا، ما اعرف. دزوا لها الرقم، مستحيل ما يدزون ال admin. من تاخذ عندي استشاره تصير مدمنه، اقسم بالله وحق هاي نعمه الله. يعني هي بالبداية تاخذ استشاره وتدفع وتاخذ استشاره، بعدين تظل تدفع، بس مو على مود استشاره، هيك بس على مود تحكي وياي، هيك على مود تسولف وياي، على مود تتفضفض لي بادنى امورها بالحياه، تاخذ رايي تظل. أنا محظوظة، محظوظة حيل، محظوظة بأصدقاء التيك توك، وهذا المجموع أول واحد. ما أعرف، أنا دخلت هواي برامج، هواي ناس، يعني هواي أصدقاء غدروا بيا، وهواي أصدقاء حطيتهم مي عيني ووقفت لهم وسندتهم، ساعدتهم ورفعتهم، أقسم بالله من لا شيء إلى أنه صار عندهم مئات الآلاف. اخر شيء يطلعون يفتحون live يقولون احنا سندنا نفسنا واحنا وقفنا نفسنا واحنا تابعنا نفسنا واحنا الله يا رب. طيب، ايش بيسوون؟ يبقون جوا. سبحان الله، سبحان الله، ما يصح الا الصحيح. ما خلص شيء ما سووا، بقوا جوا، ما حد يعرفهم، ثلاثة براس الفرع ما يعرفوهم. المهم بس التيك توك لا، التيك توك لقطتهم تلقط اصدقائي بنات وشباب، واللي عندي بالاستشارات صرنا اصدقاء، يعني هسه صارت صداقات بيناتنا. يعني أنا لحد الآن جايتني 6 دعوات من السعودية، 6 دعوات، ومو من بنات يعني عادية أو شيء، لا، من ناس يعني ما شاء الله، الله يرزق الجميع بحق لا إله إلا الله. يعني كلش كلش من قطر هم عندي بنات كوما، البحرين فدوى القلبهن، الإمارات كوما، عندي بدبي كوما كوما. أكثر استشارات المخذت لي هي يعني المخذت عندي هن من دبي، حتى شباب. فهذا بحد ذاته يكفي، يعني يكفي انه واحد يخلي له سمعه طيبة عند العالم. يعني انت شخص يجي ياخذ عندك استشاره مرة يدمن عليك، يضل ياخذ يدفع فلوس. تو والله العظيم اكو بين هسه هنا موجودات قاعد يتابعني بس بصمت. اقولها لا بعد خلص لا تدفعين، يعني احنا صرنا اصدقاء ورقمي عندك ورقمي الامريكي، مو مال الاستشارات العراقي، لا. لا ما يقبلون، يقول هذا باب رزقش نادين، يابا احنا اصدقاء صار لنا سنة ما ادري ايش قد، يابا كافي. لا يعني واحدة مرة اتصلت بي اسمها الشيخه، اتصلت بي دفعت مال ساعتين، واتصلت بي والله عبالي عندها مصيبة، عبالي عندها شيء، عبالي يا شيخه والقرآن موتت من الضحك بيومها. زين اتصلت بي قلت لها باكر، المهم اتصلنا خابرتها قلت يا معودة ظل بالي شكو، كانت تقول لي اقول لك اشتريت هذا لابني ذني القاطين، اخذ هذا الى ماركة فلان لو اخذ هذا الى ماركة فلان، شو تقولين؟ ناس طيبين قوي يا يما يا حبيبي، ناس طيبين قوي. بنت قطر وروح على ابويا وروح المات وما شفته. انا يمكن اسبوع اضحك، الصدمة اللي انصدمتها ومن كل عقلها دافعه مئات الدولارات وحاطت لي القاطين نادين شو بدي اخذ هذا لو اخذ هذا الى هذا ماركة فلان، بس هو يقول هذا لا. ايش علي؟ ايش علي؟ ايش العلاقة؟ ما الام بالموضوع، عايش علي؟ لو ما ظليت لكم بالقران من الصدمة قلت لها النت ضعف وروح ابويا، قلت لها النت ما قاعدة اسمعك بس ارد اضحك استحي، سديت الصوت سكرت من الضحك، تدرون بيا فطيره بسرعة اضحك. هذا اخر شيء قلت لها وياها العاجبه خيه، قالت لي هو ما يعرف، يقول لي انت اختاري لي وانا ما اعرف. انت هسه تدافع استشاره وصار لك يومين نادين رايدتك بموضوع ورايدتك بموضوع، عبالي عندك مشكلة انت ورجلك، تقولي لي يا قاط اخذه لابني، قلت هاي مش وين اعرف ذوق ابنك؟ قالت فدوه نادين، هو كل شيء يحبك. قال لي، قلت له انا ما راح اختارك، راح اخلي خالته نادين تختار لك. قلت لها وياها الاغلى؟ قالت له هذا سعره هالقد غالي، وروح ابويا، وابنها ايش قد عمره؟ خايبات 5 سنين. الله ان شاء الله يرزقكن بحق لا اله الا الله، تصيرن كلشن شيخات واخلص من عندكن، okay.